صباح الخير. النهاردة هنعمل مع بعض تكملة سلسلة حلقات زينة رمضان. والنهاردة مش زينة، النهاردة احنا هنعمل مفرش، وهنعمل عياشة، وهنعمل صينية تقديم للضيوف اللي هيزورونا في رمضان. خلاص، طبعا احنا كل حاجة بنعملها بمقاسات. خلاص، ده المفرش اللي انا هعمله للترابيزة دي. تمام، انا اخترت هنا متر. المتر ده لو انت بتختاري متر بيبقى عرضه متر ونص. تمام، فاحنا الاول نعمل المفرش اللي هنحط عليه الحاجة بتاعتنا، وبعدين هنعمل عياشة. تمام، انا اخترت يا الشكل ده يا الشكل ده. الطبق ده ب3 جنيه، والطبق ده ب10 جنيه، والصينية دي ب22 جنيه ونص اهي. عارفين ان انا بحب اقول لكم على الاسعار علشان لو عايزين تشتروا تبقوا عارفين. انا معايا هنا المسدس بتاعي، ومعايا شمع والمقص، ومعايا ده اللي بيتحط على الحرف بتاع المفرش او العياشة، بنحطه زي جارنش كده، بيبقى حلو خالص، وفيه منه اشكال كتير جدا. طبعا ده انا الاول قست الترابيزه بتاعتي واخترت، واهم حاجه وانت بتختاري القماشه تخلي البياع يقصلك شكل حلو. يعني ما يجيش مثلا عند دي ويروح قاصص كده من النص، يبقى شكلها مش لطيف خالص. تمام، فاحنا الاول هنعمل ايه؟ هنجيب القماش بتاعنا وهنعمل تانية كده. طيب انتي مثلا ما عندكيش مكنه زي كده، ما عنديش مكنه، هنعمل ايه؟ هنجيب القماش كده ونعمل كده اهو، حسب ايدك بقى وانتي بتشتغلي اهو. هنتني كل الحرف بتاع المفرش ده بنفس الشكل ده كده اهو. خلاص، يبقى احنا محتاجناش مكنة. تمام، ولا بينا الشكل اللي مش لطيف خالص ده. انا هعمل كل المفرش بنفس الطريقة دي، 2 سنتي لجوه كده كل المفرش، عشان يبقى شغلي نضيف كله. تمام، هخلص ده كده وارجع لكم اقول لكم هنعمل ايه بعد كده. كده بقى يا حبايبي انا خلصت. بصوا الكنار كله اهو، شايفين كل ده اهو، تنيته كده بالشمع من غير مكنه ولا اي حاجه المتاح عندنا اهو. الشمعة من دي ب2 جنيه ونص، مش غالية يعني. طيب عايزين بقى احنا يكون الفينش بتاعنا مظبوط، واهم حاجة النظافة. اهم حاجة في اي شغل هي النظافة. يعني حاجة زي كده خيط اي حاجة هتشوه المنظر اللي احنا بنشتغله. تمام، فاحنا اهو دي انا ايدي اتحرقت، فانا بقيت بضغط، يعني مثلا احط الشمع كده واضغط بيها كده لان ايدي اتحرقت جامد يعني. فبصوا بقى، ده الشكل اهو بتاع المفرش اهو، ده كده اللي من جوه وده اللي من بره. طيب ايه بقى الخطوة اللي بعد دي؟ طبعا كل ده انا هقعد انضفه بقى ايه على مهلي كده، بس انا ما بستحملش اعدي بصراحة اهو. خلاص، وعلى فكرة جامد خالص، يعني هيستحمل معاكي حتى غسيل او كده عادي خالص يعني. تمام، نجيب بقى ده كده، ومعانا القماش ده بيتباع بالمتر، المتر منه ب3 جنيه ونص. تمام اهو. بصوا بقى هنعمل ايه. هنجيب الحرف اهو، هو له وش وظهر عشان بس تبقوا عارفين. بصوا اهو، له وش وله ظهر، اللي جوه اللي فيه فاتح ده الظهر بتاعه. احنا هنلزق على الوش كده علشان يبقى الشغل بتاعنا كويس اهو. هنمشي بقى على كل ده كده اهو، ونمتن الشغل بتاعنا كويس. عايزة تعمليه زجزاج، اللي هو يعني كده، اللي هو كده مثلا
كده وتفردي وتطلعي كده اهو براحتك، بس انا شايفه ان شغل ستريت كده احسن. اهو بتمشي بالشمع كده على الحرف، بس مش قوي علشان خاطر شغلك يبقى جامد، وما تقلليش الشمع ولا تكتريه، لو كترتيه هيطلع معاكي مكلكع، ولو قللتيه كل ما هتلزقي حته هتبصي تلاقيها اتخلعت معاكي. فخلي الشغل بتاعك كويس، و يعني حاولي تبقي بروفيشنال شويه. طبعا انا ماليش في شغل الهاند ميد، يعني انا بعمل ده كده حاجه اجتهادي، بفرح بيتي وبفرح ولادي. اهو الضغطه دي وهو سخن بيبقى حلو علشان خاطر الفراغات. انا هكمل كل ده بنفس الطريقه اهو، وهرجع لكم لما اخلصه كده بقى. بصي هتيجي عند الحته دي، انا حبيت افضل معاكم بس، وهتعملي كده ما تقصيش وتقولي هلزقها، لا خلي الشراشيب دي تبقى حته واحده، يعني هي كده بتلف معاكي عادي خالص. كده بقى انا خلصت المفرش اهو، اهو ده شكله. بصوا الحرف ده بيبقى كده اهو خلاص. ولما اخلص بقى اهو شايفين انا كده خلصت المفرش. نشوف بقى هنعمل ايه تاني. المفرش اهو نخلص بقى كده ونشوف غيره اهو. نعمل بقى الصينية. هنعمل الصينية ازاي؟ هقول لكم. معايا الصينية بتاعتي اهي، هجيب القماش وهختار من القماش مثلا الحتة اللي بالشكل ده اهو، علشان خاطر تبقى دي القالب اللي في الصينية من جوه، فيبقى الشكل حلو. فانا هعمل ايه بقى؟ هجيب المقص تمام وهقص اهو كده. يبقى انا عندي من هنا كده، يبقى انا هقص ده هخلص قص دي وارجع لكم. كده بقى انا قصيتها اهو على قد الصينيه، عايزه تعمليها طول عايزه تعمليها عرض براحتك خالص اهو. كده بقى انا حطيت نقطه في الكورنر ده اهو، ونحط نقطه في الكورنر ده كده اهو، وبعدين نرفع كده ونعمل بقى بصوا اهو، بحيث ان القماشه تبقى ماسكه كويس خالص خالص اهو. اهو كده كده بقى خلاص اهو لزقناها كويس. نيجي بقى على الحرف ده كده اهو. المهم ان الشغل يكون متين، يعني ما نحطش مثلا حاجة قبل رمضان اهو، وبعدين نبص في نص رمضان نلاقيها عايزة شمع وعايزة لزق، واحنا ما بنبقاش فاضيين خالص. احنا نخلص حاجتنا نمتنها كويس قوي قوي علشان خاطر نخلص منها اهو تمام اهو. نقلب بقى الصينية كده بقى اهو زي ما انتوا شايفين. شايفين بقى هنلزق ده كده اهو، من هنا كده هنجيب المسدس ونلزق اهو. شوفوا بقى الجمال لما ده بقى كده يتحط، وبعدين نحط عليه بقى كده الحاجة بتاعتنا
يجيلنا ضيوف يلاقوا سفرتنا مميزة وبيتنا مميز، حاجة لطيفة خالص، ما كلفتش كتير. اهو صينية زي دي ممكن تسمعي فيها 100 وشوية. لو هي في جاليري او هي لو في الحاجات اللي بيبقى فيها شغل الهاند ميد، تسمعي فيها ارقام بقى، وفي ناس هتشتري يعني ما عندهاش استعداد اصلا انها تعمل، يعني بتحب الاجواء دي وبتحب الحاجات دي بس ما عندهاش استعداد تعمل. لا، اعملي في بيتك وفرحي ولادك وخلي بيتك مميز، حاجتك مميزة. اهو يعني صواني انا انتوا عارفين ان انا بسافر كتير. ببص في الجاليريهات بلقى حاجات هاند ميد لذيذة جدا حقيقي، انا بحب الهاند ميد خالص. بس ما يعني ماليش فيه قوي، يعني انا اشتغل حاجة زي كده عشان موسمية. اعملها، لكن ما اقعدش كده لوحدي اعمل حاجة هاند ميد، لا، ما يعني مش، ما عنديش الحتة دي، ربنا ما كرمنيش بيها يعني. كده بقى كده بقى خلصت الصينية اهو، شايفين هي كده، ده الظهر بتاعها ملناش دعوة بيه. والصينية اهي تقدمي بيها بقى حاجات لضيوفك، تحطيها على سفرتك اهي. خلاص، يبقى احنا كده عملنا المفرش والصينية. نعمل بقى العياشة. حابة تعمليها بالشكل ده براحتك، حابة تعمليها بالشكل ده براحتك، انا حابة اعملها في ده. كده بقى هجيب القماش بتاعي، طبعا انا عندي القماش ده بزياده علشان خاطر الشغل، لان لسه انا قلت لكم هنعمل ان شاء الله سلسله حلقات، احنا ما خلصناش، احنا لسه بنبدا اهو. هقص دي كده، انا كده اخدت المقاس بتاعي هقصها كده بقى. انا قصيت اهو، شايفين لازم يكون في زياده اهو. حابه تشيلي الابيض ده مثلا براحتك، يعني ممكن تشيليه وممكن تسيبيه اهو. نشيله ونظبط شغلنا اهو. نلزق بقى، نظبط بس كده، لان هيكون فيه تانية من هنا علشان خاطر اظبط القماش بتاعي اهو. يبقى انا الاول هحط كده، طبعا هو مخرم بقى فايه، ناخد بالنا خالص اهو. كده بقى انا لزقت من تحت اهو. خلاص، نلزق بقى الجناب دي اهو شوية كده علشان خاطر بس يبقى الطبق بتاعنا او العياشة بتاعتنا متينة شوية اهو. الطبق ده ب3 جنيه، مش غالي خالص يعني. انت بتروحي لما بتجيبي، ما بتروحيش على البلاستيكات بتاعت استعمالنا في المطبخ خالص يعني، لا، البلاستيكات العادية يعني، ده هي درجة تانية بقى ولا تالتة. اصلك مش هتحطي عليها الحاجة مباشر يعني، حتى لو هتحطي عيش عندك عزومة او حاجة او ديكور، مش هتحطي عليها العيش يعني. هلزقها بقى كده كلها وارجع له. كده بقى يا حبايبي لزقتها اهو تمام، شايفين؟ حابه انت بقى تكسيها كلها كده، انت براحتك خالص اهو. نجيب بقى الشريط بتاعنا اهو، نلفه بقى كده، خلصه وارجع له. كده بقى اهو خلصنا اهو. حاجات سهله وبسيطه وتعمليها
بكل سهولة علشان تميزي بيتك اهو كده. بقى انا هفرد المفرش ده وهوريلكم الحاجة انا هعرضها ازاي. كده بقى اكون انا خلصت حاجتي. دي العياشة، بس انا ما عنديش عيش دلوقتي يتحط فيها، حطيت شوية قرص كده. شايفين الشكل عامل ازاي اهو. وده المفرش اهو، شايفين المفرش اهو اهو. ودي الصينية اللي عملناها مع بعض اهي، شايفين شكلها. انتي بقى بتحطي الاستكانات بتاعتك، بتحطي البراد اللي يعجبك، اي ديكور انتي حباه اهو بتحطيه. تمام كده اهو. طبعا بنحط بقى الحاجات بتاعتنا اللي هي بنفضلها في رمضان. طبعا هي البخور والحاجات الجميلة، ورمضان يعني بيخلينا بنستناه من روحانياته الجميلة. فاهو دي الحاجة اللي عملناها مع بعض بكل بساطة. ما كلفتناش كتير، ما اخدتش وقت كتير على فكرة، وسهلة وجميلة، وان شاء الله تنفذوها وتعجبكم وتعرفوني رأيكم. وكل سنة وانتم طيبين يا حبايبي. نتقابل بقى صفات جديدة وفيديو جديد. يلا باي باي.